السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصدمة تاع البارح مازال مفعولها قوي جدا في نفوسنا، في أرواحنا، في كرامتنا الإنسانية. صدمة البارحة ضد ذلك القاصر الضحية، شاب صغير 15 سنة، اللي كي تشوف الصورة تاعو أنا مرقدش، تأزمت، أصابني الأرق، صدمت من صورته ومن صوته، وكتبت ذلك ليلا ربما الساعة 2 أو 3 صباحا. هذا الشاب اللي يقدم شهادة بأنه تعرض لتحرش، شاب قاصر تعرض لتحرش وتعرض لإهانات أخرى ولمساس بكرامته وكرامة والدته، هذا حسب الشهادة التي سمعناها مسجلة، وهو في حالة مأزومة تقتضي التكفل به عاجلا. والله البارح كنت خايف على الطفيل هذا، ربما كش ما يدير في روحه أو كش ما يصرى له مع يماه أو ما لا أدري ماذا، يعني مأساة اهتز لها الجميع البارح في الداخل وفي الخارج، وكل البشرية اللي شافت ربما ذلك التسجيل. أنا من الناس الذين يتريثون ويتحرون الحقيقة، لكن المشهد لا ينتظر بيروقراطية البيروقراطيين وتلاعب المتلاعبين. هذا أمر جلل، الأمر ما انتهاش، احنا تعبانين نفسيا واهتزينا يعني روحيا، حقنا إلى درجة الانتفاضة. اليوم ماهيش من العاصمة وماهوش بالنسبة للطفيل هذا القاصر سعيد شتوان، تجينا ماشي صدمة، زلزال واحد آخر، ولكن هذه المرة من البيض، من ولاية البيض. الطالب أيوب شاحطو يقدم شهادة مسلسلة أمام القاضية وأمام ممثل النيابة وأمام المحامين وأمام الحضور في قاعة المحاكمة بأنه تعرض لاغتصاب، مش برك لتحرش، اغتصاب في داخل مقر الضبطية القضائية، كما ورد في شهادات وكتابات هيئة الدفاع. شهادة جانا من البيض، جريمة نكراء أخرى يهتز لها عرش الرحمن واهتزت لها كل أرواحنا وكرامتنا الإنسانية. تذكرنا بشي اللي حكاه درنوني من تعذيب، وربما أشياء أخرى لم يستطع أن يتحدث بشأنها، وتذكرنا بالجريمة ضد الإنسانية الأخرى التي تعرض لها وليد نقيش، وربما العشرات والعشرات والعشرات ممن لم تكن لديهم الجرأة، أو ربما الذين رهبوا أو خوفوا، تم تخويفهم فلم يستطيعوا أن يدلوا بشهادتهم، إلى درجة أننا أصبحنا اليوم نتساءل: هل الاعتقالات هذه بهذه الطريقة الشنعاء ضد جزائريين مسالمين، ثم تعذيبهم، ثم التحرش بهم، ثم اغتصابهم، هل أصبحت سياسة وطنية يتبناها نظام الحكم، نظام الطغيان والاستبداد في البلاد؟ هل أصبحت سياسة ممنهجة لها خلفية، لها أدوات، لها فواعل ضد شعب مسالم لم يسلم فيه لا القُصّر الأطفال الصغار من الاعتقال، ولا القُصّر الآخر من الشباب غير البالغين من الاغتصاب، ولا الطلبة كما في حالة وليد نقيش وحالة شاحطو، ولا الشيوخ ولا المسنين ولا كبار السن الذين كاين فيهم اللي بلغ سن 86 87 88 سنة. وأذكركم بحالة عمي الأخضر بورقعة وبشيوخ آخرين، من بينهم شيخنا الشيخ أخ الشهيد قريدي.
الآن ما بقاتش هدرة، ورسالتي الآن موجهة مباشرة للسيد تبون. مسؤوليتك السياسية والأخلاقية والرمزية واضحة، وإن لم تتخذ موقفا صريحا صارما حازما قطعيا ضد ما يحدث فإنك ستدخل في المسؤولية الجنائية وتصبح شريكا مباشرا في مثل هذه الجرائم التي في فترة من الفترات ربما كان سيقال بأنها ربما أمور معزولة، ولكن أنها تحدث هنا وهناك وفي كل مكان وفي هذا الظرف، وهو شيء منكر لا يعقل لا يقبل. وأذكرك يا سيد تبون أنك وكنت في رحلة علاجك بألمانيا لم نسمع لك بعد عودتك ولا أثناء استشفائك هناك، لم نسمع لك لحد اليوم، أو على الأقل هذا ما أعرفه، لم نسمع لك كلمة واحدة موقفا واحدا فيما يخص آنذاك ما تعرض له وليد نقيش أو ما شهد به سامي درنوني في مرحلة لاحقة في تيبازا، دار البيضاء، تيبازا، العاصمة، البيض ومناطق أخرى، علاوة على شهادات الكثير من المعتقلين الذين قدموا شهادات واضحة بصور عن تعذيبهم والاعتداء عليهم، وتحدثوا أيضا عن أساليب أخرى في التحرش وفي الاغتصاب، شهادات متفرقات هنا وهناك. إذن سيد تبون بعيدا عن حكاية شرعية ما الشرعية أنت الشرعي ماك الشرعي، هذا موضوع ثاني. أصبح الموضوع الآن يمس الكرامة الإنسانية، يمس الكرامة الإنسانية، وبالتالي عليك أن تتخذ موقفا حازما في هذا الأمر، وإلا أصبحت أيضا شريكا في المسألة، ومسؤوليتك ستنتقل من مستواها السياسي والأخلاقي والرمزي، وهذه وظيفتك، إلى مستواها الجنائي بالنظر للسكوت. ولن نكتفي هنا بحكايات البيروقراطيات ولجان التحقيق ولا أدري من سيحاكم من، هذه كلها أمور أخرى. الأمر جلل والأمر مريع والأمر مخزن ومشن، وأول سلوك يعبر عن موقف الحازم هو إقالة المسؤول الأول عن الأمن الداخلي في هذا البلد الذي أصبحت أجهزته تعتبر أن الشعب المسالم أصبحتم تعتبرونه عدوا، بينما هو ينتفض ضدكم سلميا ويعبر عن خياراته بطريقة سلمية. أولا لا بد من إقالة المسؤول الأول عن الأمن الداخلي، وإقالة فورية للسيد وزير الداخلية، لأنه هو المسؤول المباشر عن الأمن الوطني، أي عن الشرطة وملحقاتها. ويجب هنا أن نفتح أيضا كموقف من المسؤول الأول عن جهاز القضاء أو ما يسمى بوزارة العدل، الذي لا يحرك الدعاوى تلقائيا، بعد توسيزين تحريك الدعوة ما كانش، لكن في أمور أخرى كاين. عليك أيضا أن تتخذ موقفا صريحا منه، وما بقاتش هدرة، لأن المسألة تمس بالجزائريين في كل مستوياتهم، تمس بك أنت، وتمس بصورة الجزائر. نختلف أو لا نختلف سياسيا، نعترف بك أو لا نعترف، ننتفض أو لا ننتفض، نعيش ثورة سلمية أو لا نعيش، هذه كلها أمور يمكن إدارتها، لكن لا يمكن السكوت نهائيا عن هذه الاعتقالات التي يجب
أن تتوقف على هذه الاعتقالات، أن تتوقف على أجهزة الأمن أن توقف اعتقالاتها وانتهاكاتها لكرامة المتظاهرين السلميين. على هذه الاعتقالات أن تتوقف، على هذه أشكال التحرش أن تتوقف، أشكال التعذيب أن تتوقف. فما بالك يا سيد تبون بالاغتصاب؟ فما بالك بالاغتصاب؟ اغتصبتم وطن، نظام اغتصب وطنا، وها هو الآن لم يكتفي باغتصاب وطن حتى أصبح يغتصب القصر ويعتدي بالضرب والاعتقال على الشيوخ والكبار، النساء والرجال، الصبيان، البنات الصغار، الأطفال. عار كبير وما بقاتش هدرة. عليك أن تتخذ موقفا حازما لمصلحة الجزائر، لمصلحة الشعب، لمصلحة القانون، لمصلحة الشرفاء في هذا البلد حيث كان. عليك أن تتخذ موقفا. وللحديث بقية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.